أسعد الله مساكم. يمكن كلكم سمعتوا البيت اللي يقول يا ذيب أنا بوصيك لا تاكل الذيب كم ليلة عشاك عقب المجاعة. هالبيت للشيخ شالح بن هدلان القحطاني يرثي ابنه ذيب، لكن أبى أخلي ذيب بعدين، أبى أجيكم قصته مع الفديع أخوه. الشيخ شالح كان له أخو أصغر منه، كان ذيب وقرب اسمه الفديع، وكان يخدم أخوه بكل شيء. كان هو اللي يجرب مع البل، ولا حد يجيها دام الفديع معها، والشيخ شالح بس أبد عند دلاله وبيته. ويوم كان الشيخ شالح يتقهوى ولا البل بمراحة، يا ولد ما وين الفديع؟ ويقوم يدور. ويوم جاء ولا مرت شالح تغسل راس الفديع، هو ياخذ من التراب ويحطها راسه، قال البل حايره مباركها وانت تغسل راسك عند الحريم. والله هو يستحي الفديع ويطق راسه ويحب راس اخوه، قال انا اسف يا اخوك، وهو ياخذ سلاحه ويطلج بعرينه ويسرح به. ويوم جاء المسا بعد وهو يروح عند شالح ويحب راسه ويقعد يقهويه ويسولف عليه، يا ما نام شالح. ويوم نام شالح ومرته تجي وتقول الفديع ترى ما عندنا ماء، وشالح بكره يبي يسوي قهوته ولا يلقى، والفديع ياخذ حد النياق ويسري الفديع طول الليله اقرب مارد ماء، ويوم قبل الفجر وهو معود. والرجل ما نام، خاف اخوه يزعل ويطلق النياق ويسرح به. ويوم اصبح الصبح ومرت اخوه تعلمه، قالت هذا اللي صار وهذا اللي صار. يوم جاء وينطح شالح سلم عليه، قال ليت عيالي كبار يساعدونك يا الفديع، قال انا خدامك طول عمرك يا اخوي، ويعطيها كالبيتين. يا بذعارك فيك لو اني لحالي، واصبر على الدنيا وباقي تعبها، ونغم اخوي معثرين العيالي، انا لاخوي سعد عيني عجب. نختصر القصيد يقول افديك يا شالح بحالي ومالي، يا فارس الفرسان مقدم عربها، يمتى يهب له بروس المثالي، يلي حميت حدودها يا جنب. قصيد بين شالح واخوه وذيب واجد، لكن بحاول من كل قصيدة بجيب بيتين او ثلاثة مراعاة للوقت السنة. رد شالح على طول يقول لو اخوي اللي عقب فرقاه بضيع، كني بما يجري العمر داري، اخوي ستر البنية المفارية، مطلق لسان اللي بهلها تماري، بيتها عصاني مرتن قال ما طيع، كود إن يصبر يوم تجري الجواري، أنا أشهد إنه لي سريع المنافيع، عبد الملك لي ولاني بشار، جداء سافرين الوجيه المدارية، مخلي الخيل منها عواري، القلب ما ينسى بعيد المنويع، ليثن على صيد المشاهير ضاري. وبيوم أقشر الله لا يعوده كان الفديع أرمد ما يشوف أطس، وغارت عليهم أحد القبائل على قبيلة شالح، وطلع شالح يرد القوم، لكن الفديع منغب أرمد ما يشوف، يسمع صهيل الخيل وعزاوي الرجال وصقع السيوف ولا يقدر يسوي. وامه يوم شافت شالح عياها الطرد ومجلد الرجال، وهي تسحب الفديع وتفك عينه بالقوة، ويا ما طلع الدم، وهي تغسلها بالماء، طلع أول الداي عقب الدم، وعقب يوم نظف وصار يشوف أبد شوي غباشة يشوف. قالت هالحين افزع لأخوك، هو ياخذ سلاحه ويركب فرسه، يقولون عدوك ما يصير بوجهه، جندله جندل اللي بوجهه ذابحه. ردهم شالح، ولكن ما الله كتب انه يكتمل فرحته، مات الفديع بالمعركة ورثاه بالدم، ما رثاه بالدمع. رثاه بقصيدة كل بيت يحكي عن الألم والمأساة اللي عاشها الشيخ شالح عقب فرق أخوه، كل بيت يحكي عن ألمه. أمس الضحى أديت روس الطويلات، وهيط في راس الحجا ما طرالي، وتسابقت دموع عيني غزيرات، وصفقت بالكف اليمنى، وتسابقت دموع عيني غزيرات، وصفقت بالكف اليمين الشمالي، وجريت من خاف المعاليق والنات، والقلب بين الصناديق جالي، واخويا مقارت خفافات من عاد عقبه بيستر خمالي، ليت كفاني سوق بقع ولا مات، وانا كفيت اسوق قبر هيالي، ليت مع الحيين راعى الجمالات، وانا فداله من غبون الليالي، واخويا يوم الاخوان فلات من خلقته ما قال ذلك هو ذالي، تبكي هجن تالي الليل عجلان، ترقب وعادها يوم غاب الهلالي، وتبكي على شوف ابني عفيفات من عقب فقده حرم، تبكي على شوف ابني عفيفات من عقب فقده حر من الدلالي، عقل عدي من جا نهار مثيرات، والخير من حسه يجيه نجفالي. نكتفي اليوم في سالفة الفديع، وبكرة بإذن الله أجيب لكم سالفة ذيب إذا الله يسر.
وكالعادة نختم بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على آله وصحبه أجمعين. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك إني كنت من الظالمين. تحياتي لكم. والقصة راح أنزلها بقناتي باليوتيوب، اسم قناتي فرحان الخمشي. لا تنسى الاشتراك في القناة وانشر سنابي إذا أعجبك قصصي.